على ما يسمى بالفضائيين بوزارة الدفاع. طبعا الجيش عندنا واسع وكبير في فترة زمنية قياسية، وبدون أن نرسل فرق تفتيش أصلا إلى الميدان. تعرفون فرق التفتيش هذه مرحلة قادمة ستأتي، أن تروح تدقق هل موجود هذا الجنود. فقط ورقي، فقط قارنا بالورقي. تمكنت بهذا الشهر أن نخفض 50,000 فضائي دفعة واحدة، 4 فرق. يعني أنا أشعر بالأسى أنه هذه المدة كلها ندفعها الرواتب وفلوس ما عندنا، والجنود دا يقاتلون وينقتلون، بس أكو ناس يستلمون رواتبهم غير موجودين. وأن يسمح لهذا أن يستمر طول هذه الفترة، وكان ما يحتاج إلا تدقيق بسيط مو كبير. أما إذا نسوي تفتيش على الأرض أنا أتوقع راح نلقى عجائب أخرى. يمكن أنتظر، همي أوقف الهدر، لأن أكو مرحلتين. عندنا إيقاف الهدر الآن لأن نحتاج إلى مال وما عندنا فلوس. المرحلة الثانية هي محاسبة المسببين هذا الهدر. هذا بالطبع يعني أخليها من الأجهزة ويجب أن تكون متابعة. نعم أنا مع محاسبة كل من هدر المال العام سواء بالفضائيين أو في مجمل أنواع الفساد، وهذه مهمة أساسية ما راح نتركهم. أقول لكم ما راح أترك أحد بصراحة. أي واحد مسؤول عن الهدر راح يحاسب. وأخطر فساد هو في المؤسسة الأمنية، وأخطر فساد هو في المؤسسة السياسية، وأيضا فساد إن شاء الله لا يكون فساد في المؤسسة القضائية.